وآل بيته الطيبين الطاهرين. طبعا واهلا وسهلا بمقركم هذا، مقر الرابطة والمجلس الرياضي. وارتئينا انه مهرجان نفتحه بالعمال حقيقة. المهرجان السنوي هو the best، يعني الافضل، اختيار الافضل. حقيقة العمال متفضلين على المجتمع. بلديه الناصريه رغم القار والقيس، بس هي لولاها يمكن الاوساخ والزبايل يعني وصلت للهامه. لذلك احنا ارتئينا تكريما لهم مهندسين النظافة، بداية من المدير الاصغر موظف، من كل الاحترام ومن كل شكرا جزيلا. حقيقة ممتنين من عندهم بالمحافظة، رغم ذلك احنا ارتئينا نكرمهم ويستاهلون حقيقة، يعني ما حد متفضل عليهم وهم متفضلين على المجتمع. باسم الرياضيين وباسم المهرجان، طبعا المهرجان دولي سنوي، المهرجان على مستوى يعني العالم، مثل قريبين علينا. احنا نفتخر بعلويش، ونفتخر بسلام، ونفتخر بالمهندس حازم، حسن علوان، كل شخصية بالبلديه حقيقة انجازاتهم كثيرة. احنا بالانجازات الرياضية كلش كافي الملعب، الحمد لله والشكر. فنقول لهم شكرا جزيلا، وباسم المهرجان تفضل سيد نشوف المهرجان. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بالبداية اهلا وسهلا فيكم في بيتكم رابطه الفرق الشعبية في ذي قار. نقول لكم كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد العمال وعيدكم. هذا المهرجان وهذه احتفالية هي احتفالية بسيطة، نرجو ان تنال اعجابكم. وباسمي وباسم رئيس المجلس الرياضي وكافة الرياضيين في محافظة ذي قار، ارحب بكم في مهرجاننا The Best 12 12 الدولي، وان شاء الله سوف نقيم هذه الاحتفالية بتوزيع بعض الجوائز وبعض الهدايا لكم. ونتمنى يعني انه رابطه الفرق الشعبية والمجلس الرياضي انه قدمت شيء بسيط للعامل العراقي، العامل اللي حقيقة لليوم هو نحسه احنا مظلوم اجتماعيا واعلاميا وحتى من جميع الامور. واهلا وسهلا بكم، وعلى بركة الله نبدي الاحتفالية. احنا متعلمين انه ضيف الشرف الاستاذ الجوصفي، معاون مدير التربية اللي ما يعرفه، وعمار السهل من عائلة مرموقة، بعد عمار السهل من التعريف. تكريما لكم احنا جبنا اختصاص التربية، معاون مدير التربية لانه هو قريب علينا رياضي ومعاون للتكريم. احنا هذا يعني شيء بسيط ان شاء الله يليق احسانكم، بس احنا هم نبقى مقصرين، بس ان شاء الله شيء نقدر ان شاء الله. احنا نبدي بالاستاذ وصفي بعد كلمتك انت.